بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ هذه الحصة بتصحيح الامتحان التجريبي 2020 80 ديال الآلة العقدية. السؤال الأول دائما هذا سؤال كلاسيكي دائما كيتعاود، حل في سير المعادلة التالية زد أس 2 ناقص 8 مربع 3 زد زائد 4 أس 2 تساوي صفر. دائما نحل المعادلة من الدرجة الثانية كنحسبوا محددة. كنحسب أولا لتكون S مجموعة حلول المعادلة، ثم نبدأ دلتا تساوي ب أس 2 ناقص 4 أس ب بالنسبة لنا هي ناقص 8 جذر مربع 3، إذا ناقص 8 جذر مربع 3 الكل أس 2 ناقص 4 في 1 في 4 وستون تساوي 8 أس 2 هي 64 جذر مربع 3 أس 2 هي 3 في 64 هي 192 ناقص 64 هي 256 192 ناقص 256 تساوي ماذا؟ ناقص 64 دلتا أصغر من صفر. إذا المعادلة تقبل حلين عقديين مترابطين هما الصفر الثانية باش يبان لكم زد وغنحسب بعدا أولا غير القاعدة زد واحد تساوي ناقص بي ناقص إي جذر مربع القيمة المطلقة لدلتا على 200 ثم زد 2 تساوي ناقص بي زائد إي جذر مربع القيمة المطلقة لدلتا على 2 يكفي دابا غير نعوض تساوي ناقص بي بالنسبة لنا هي ناقص 8 جذر مربع 3، إذا ناقص بي هي 8 جذر مربع 3. ملاحظة أخرى جذر مربع القيمة المطلقة لدلتا هي 64 تساوي كم؟ تساوي 8. باش مباشرة نستعملها يعني ماذا؟ ناقص 8 إي على بالنسبة لنا هي 1 على 2. إذا اختزلت ب2 اش كيبقى لي؟ تساوي ماذا؟ اختزلت ب2 4 جذر مربع 3 8 على 2 ناقص 4 إي. لا هي باش نعاود الحساب عاوتاني من جديد، بما أن العدد نزيد واحد ونزيد اثنين مترابطين، شكون هو المرافق ديال 4 جذر مربع 3 ناقص 4 إي؟ و4 جذر مربع 3 زائد 4 إي، يعني اس تساوي 4 جذر مربع 3 ناقص 4 إي ثم 4 جذر مربع 3 زائد 4 إي. هذه هي الطريقة باش كنجاوبوا على جميع الأسئلة من هذا الصنف. السؤال الموالي في المستوى العقدي المنسوب إلى معلم متعامل منظم مباشر او في نعتبر النقط A ذات اللحاق A B ذات اللحاق B و C ذات اللحاق C بحيث A تساوي 8 إي B تساوي 4 جذر مربع 3 ناقص 4 إي ثم C تساوي 2 عامل 4 جذر مربع 3 زائد 4 لتكون M بريم ذات اللحاق Z بريم صورة النقطة M ذات اللحاق Z بالدوران R الذي مركزه O وزاويته 4 على 3. بين أن زد بريم تساوي ناقص 1 على 2 ناقص جذر مربع 3 على 2 إي في زد. هذا السؤال هذا ممكن يطرح لكم بصيغة أخرى. واش ممكن يطرح لكم هذا السؤال؟ ممكن يقول لك حدد التمثيل العقدي لدوران R. يعني قبل ما نديرو هذا السؤال غادي نستحضروا التمثيل العقدي لأي دوران. إذا كان عندنا مثلا واحد دوران R مركزه أوميغا وزاويته ثيتا، بحيث أن أوميغا ذات اللحاق أوميغا إذا كانت عندي النقطة M بريم إذا كانت عندي النقطة
ان بريم تتلاحق زد بريم هي صورة النقطة ام بالدوران ار. تمثيل العقد الدوري يساوي على الشكل التالي ان زد بريم ناقص اوميغا تساوي اكسبونونسيال اي ثيتا عن زد ناقص اوميغا. غادي نشوفو دابا المثال ديالنا. المثال ديالنا شكون هي اوميغا بالنسبه لنا؟ اوميغا بالنسبه لنا هي او. شكون هو الحق ديال او؟ هو صفر. مزيان راه مشات. اش كيبقى لنا؟ شكون هي الزاويه البيضاء؟ هي 4 بي على 3. يعني ان ديال ان تساوي ان بريم توافق ماذا؟ او تكافئ ان زد بريم ناقص صفر تساوي اكسبونونسيال اي 4 بي على 3 عن ماذا؟ زد ناقص صفر تكافئ ان زد بريم تساوي اكسبونونسيال اي 4 بي على 3 في زد. بالمقارنه مع النتيجه اللي بغينا نوصلوا ليها، هذا العدد هذا مكتوب على الشكل الكسي وهذا مكتوب على الشكل الجبري. يعني هذا العدد غنكتبوه على الشكل الجبري. يعني اكسبونونسيال اي 4 بي على 3 راه كتساوي ماذا؟ كوسينوس 4 بي على 3 زائد اي سينوس 4 بي على 3. إلا لاحظتوا هنايا 4 بي على 3 شنو كتساوي؟ راه 4 بي على 3 هي بي زائد بي على 3. يعني هذه باش تجيكم سهله راه كتساوي كوسينوس ديال بي زائد بي على 3 زائد اي سينوس بي زائد بي على 3. وما تنساوش جوج ديال القواعد. راه كوسينوس ديال بي زائد اكس راه كتساوي ناقص كوسينوس اكس، وان سينوس بي زائد اكس ايضا راه كتساوي ناقص سينوس اكس. يعني ان هذه شحال كتساوي؟ تساوي ناقص كوسينوس بي على 3 ناقص اي سينوس بي على 3. ومنه فإن اكسبونونسيال اي 4 بي على 3 راه كتساوي إلا حسبنا كوسينوس بي على 3 هي 1 على 2 مع ناقص هي ناقص 1 على 2 ناقص اي جذر مربع 3 على 2 اي، لان سينوس بي على 3 هو جذر مربع 3 على 2. وغنرجع للتعبير ديالي الاول. يعني ماذا؟ ان ديال ام تساوي ان بريم تكافئ ماذا؟ ان زد بريم تساوي غنعوض اكسبونسيال 4 بي على 3 هي ناقص 1 على 2 ناقص جذر مربع 3 على 2 اي كاش في زد. هذا هو التعبير الضروري. هذه هي الطريقه باش كنخدموا تمثيل العقد ديال الدوران. اهم حاجه هو انكم تعرفوا القيم ديال السينوس والكوسينوس ديال الزوايا الاعتياديه. السؤال الموالي هو بين ان بي صوره النقطه بالدوران ار. دائما غير كيعطيني النقاط وعندي الالحاق ديالها، يعني اش غنخدم السؤال اللي قبل اللي بينت فيه ماذا؟ بينا فيه تمثيل العقد ديال الدوران. شنو كان السؤال الاول؟ وجدنا ان اذا كانت ام بريم صوره ام بالدوران الذي مركزه او زاويه 4 بي على 3 لقينا ان زد بريم تساوي ناقص 1 على 2 زائد ناقص ناقص جذر مربع 3 على 2 اي في زد. هادشي اللي لقينا في تمثيل العقد ديال الدوران.
في الحالة ديالنا دابا حنا شكون هي الصورة شكون هي النقطة؟ أن بي هي الصورة، يعني هنا غتكون بي. النقطة هي أ، هنا غتكون النقطة أ، يعني ماذا؟ غنعوض زد بريم ببي ونعوض زد بأ، يعني خصني ندير هذا السؤال هذا يكفي أن نبين أن بي هو اللحاق زد بريم بي تساوي ناقص 1 على 2 ناقص جذر مربع 3 على 2 إي في أ. اش غندير دابا؟ غناخذ هذا التعريف وغادي ننشرو غندير بي ولا ما غنلقاهاش، يعني ماذا؟ ناقص 1 على 2 ناقص جذر مربع 3 على 2 إي في أ تساوي ناقص 1 على 2 ناقص جذر مربع 3 على 2 إي في ماذا؟ في 8 إي. وغادي ننشر دابا تساوي ناقص 1 على 2 في 8 إي هي ماذا؟ هي ناقص 8 إي على 2. ثم عندي إي مع الأس 2 هي ناقص 1 إي هي الأس ناقص 1 مع ناقص هي زائد زائد ما تسمى جذر مربع 3 على 2. دابا غادي نختزل تساوي 8 جذر 3 على 2 هي 4 جذر مربع 3 ناقص 8 إي على 2 هي ناقص 4 إي تساوي ماذا؟ تساوي بي. اش كنسمي هنايا؟ شنو لقيت دابا؟ يعني ماذا؟ ناقص 1 على 2 ناقص جذر مربع 3 على 2 إي في أ تساوي بي تكافئ ماذا؟ أن الصورة ديال أ بالدوران R الذي مركزه O وزاويته 4 بي على 3 هي ماذا؟ هي بي. هذه الطريقة باش كنجاوبوا على هذا السؤال. السؤال الموالي بين أن أ ناقص ب على س ناقص ب تساوي 1 على 2 زائد إ جذر مربع 3 على 2. هذا السؤال هذا راه فيه غير الحساب غير الضرب مع الإشارات. أ ناقص ب على س ناقص ب يساوي أ تساوي كم؟ 8 إي. نعم. ناقص ب هي هذه مسبوقة بناقص يعني سبق نغير الإشارة ناقص 4 جذر مربع 3 زائد 4 إي. ثم سي غادي نحاول نشرح هذا التعبير هذا باش يجي لنا ساهل الحساب. 2 في 4 جذر 3 هي 8 جذر مربع 3 2 في 4 إي إذا زائد 8 إي ناقص ب اللي هي ناقص 4 جذر مربع 3 زائد 4 إي تساوي ناقص 4 جذر مربع 3 على الأولى 8 إي زائد 4 إي هي زائد 12 إي. ثم 8 جذر 3 ناقص 4 جذر 3 هي 4 جذر مربع 3 8 إي زائد 4 إي إذا زائد 12 إي. واحد الملاحظة هنا باش يجي الحساب ساهل. العامل المشترك فوق هو 4 العامل المشترك تحت هو 4 يعني غنعمل ونختزل غنضرب في المرافق باش يجيو لنا أرقام ساهلين. تساوي إلا خصنت هنا 4 اش كيبقى لي؟ ناقص جذر مربع 3 زائد ماذا؟ 3 إي على هنا اش كيبقى لي؟ جذر مربع 3 زائد 3 إي. شنو غادي ندير هذا؟ غادي نضرب في المرافق. شكون هو المرافق ديال هذا؟ هو ماذا؟ هو جذر مربع 3 ناقص 3 إي. سأضرب البسط والمقام في نفس الأعداد يعني هذا الجذر جذر مربع 3 ناقص 3 تساوي
نبدا بالمقام هو اللي سهل. ا زائد ب عامله ا ناقص ب متطابقه هامه اللي غتساوي جذر مربع 3 أس 2 هي 3 ناقص 3 اي الكل أس 2 هي ماذا؟ هي ناقص 9 مع ناقص هي زائد 9 والفوق غادي نشرح ناقص جذر 3 جذر 3 جذر 3 جذر 3 هي 3 مع ناقص هي ناقص 3 ناقص جذر مربع 3 في ناقص 3 اي هي زائد 3 جذر مربع 3 اي ثم 3 اي جذر مربع 3 هي زائد 3 اي 3 جذر مربع 3 اي ثم 3 اي في ناقص 3 اي مع اي أس 2 هي ناقص 1 مع هذا ناقص هي زائد اذا زائد 9 تساوي ا ناقص ب على س ناقص ب تساوي المقام اولا 3 زائد 9 هي 12 واحد ناقص 3 زائد 9 هي 6 زائد 3 جذر مربع 3 اي زائد 3 جذر مربع 3 اي هي 6 جذر مربع 3 اي يعني ماذا؟ غادي نفرغ المقام وغادي نختزل يعني ان ا ناقص ب على س ناقص ب تساوي 6 على 12 هي شحال؟ 1 على 2 زائد 6 على 12 هي 1 على 2 مع جذر 3 هي جذر مربع 3 على 2 السؤال هنا راه فيه غير الحساب ردوا البال غير مع الاشارات راه بسيط وفكرونا في المرافق باش تحيدوا اي من المقام. السؤال المولي في السؤال جي نكتب ا ناقص ب على س ناقص ب على الشكل المثلثي. اول حاجه قبل ما نكتبوا على الشكل المثلثي باش نكتبوا الشكل المثلثي خصنا نكتبوا ماذا؟ المعيار. شكون هو المعيار ديال اي عدد عقدي الزد؟ راه كيساوي ماذا؟ جذر مربع الجزء الحقيقي الكل أس 2 زائد الجزء التخيلي الكل أس 2. هذه هي أول حاجة باش نقدر نعمل بالمعيار. يعني ماذا؟ المعيار ديال أ ناقص ب على س ناقص ب يساوي جذر مربع ماذا؟ شكون هو الوجه الحقيقي؟ واحد على جوج، إذا 1 على 2 الكل أس 2 زائد الجزء التخيلي هو جذر مربع 3 على 2 الكل أس 2 تساوي إلا حسبنا 1 على جوج أس 2 هي 1 على 4 زائد 3 على 4 هي 4 على 4 هي جذر مربع 1 تساوي 1. يعني في هذه الحالة هذه غنعمل 1 يعني بحال ما نعمل والو يعني ماذا؟ يعني أن أ ناقص ب على س ناقص ب تساوي 1 على 2 زائد جذر مربع 3 على 2 اي. السؤال المطروح دابا شكون هي الزاوية اللي الكوسينوس ديالها 1 على 2 والسينوس جذر مربع 3 على 2 والقيم ديال السينوس والكوسين ديال الزاوية الاعتيادية خصكم تكونوا عارفينهم هي ماذا؟ هي ب على 3 تساوي كوسينوس بي على 3 زائد اي سينوس بي على 3 ومنه ماذا؟ ومنه فإن أ ناقص ب على س ناقص ب شنو كتساوي؟ المعيار هو 1 ثم العمدة هو ماذا؟ هو بي على 3 حسبنا العدد أ ناقص ب على س ناقص ب على الشكل المثلثي. الصيغ لا بد ما تحفظوهم ديال السينوس والكوسينوس ديال الزوايا الاعتيادية. بالنسبة للسؤال الأخير يستنتج أن المثلث أ بي سي متساوي الأضلاع. هذا غير استنتاج يعني ماذا؟ غنستنتجوه من السؤال اللي قبل
شنو بينا في السؤال اللي قبل؟ بينا في السؤال اللي قبل أن أ ناقص ب على سي ناقص ب شنو كتساوي؟ المعيار هو 1 وأن العمدة هو ب على 3. اش كتعني هاد الهضره هادي؟ هاد السؤال هذا غنكتبو بنفس الصيغه، يعني في الاعداد العقديه عندما نتحدث على المعيار حنا كنهضروا عليه على المسافه، يعني ان المعيار ديال ا ناقص ب على سي ناقص ب راه كتساوي ماذا؟ كتساوي 1، وان الارغيمون ديال ا ناقص ب على سي ناقص ب يوافق ماذا؟ ب على 3 بترضيب 2 ب. دائما في اطار الزاويه الموجهه هذه الفكره قلناها سابقا ان الزاويه مثلا بي سي مثلا ا بي ا شنو كتساوي؟ إذا بغيت نكتبوها شي لارغيمون توافق ماذا؟ لارغيمون ديالك استحضروا دائما ان المتجهه باش كنساليو هي باش كنبداو. شكون هو اللحاق ديال بي ا؟ هو ا ناقص بي على اللحاق ديال بي سي هو سي ناقص بي بترضيب 2 بي. وما تنساوش حاجه اخرى مثلا حيت كنعطيكم المعيار ديال ا ناقص بي شنو كيساوي؟ راه كيساوي المسافه ب ا، حيت كنقول لكم المعيار ديال سي ناقص بي راه كيساوي ماذا؟ كيساوي المسافه ب سي. هادو كتعقلوا عليهم. نرجعوا للسؤال ديالنا، يعني ماذا؟ اش المسافه اللي قلنا؟ هي المسافه ب ا على ب سي تساوي 1، وأن الزاوية الموجهة ب سي ب ا توافق ماذا؟ توافق ب على 3 بترضيب 2 ب. هذه شنو غتعطيني عاوتاني؟ أن ب على ب سي كتساوي 1، يعني أن المسافة ب ا تساوي المسافة ب سي. ولاحظ دابا هنا عندي واحد المثلث فيه ضلعين متقيسين، يعني غيكون متساوي الساقين، وعندي واحد الزاوية كتساوي ب على 3. ب على 3 هي شحال؟ هي 60 درجة متساوي الساقين، وعندي واحد الزاوية كتساوي 60 درجة، يعني ضربات هذه المثلث أنه متساوي الأضلاع، وبالتالي المثلث A B C متساوي هذا هو نهاية ديال التمرينات. شنو درنا فيه؟ التمثيل العقدي ديال الدوران، ثم استنتجنا في هذه الحالة هذه طبيعة المثلث، ثم درنا الحل ديال المعادلة من الدرجة الثانية ديال الأعداد العقدية.